ديرا رد بعصبية: ركز معايا، في فجوة بين اليسار واليمين، خد القلادة وحطها هناك، دي هديتي ليك. يورو جري ناحية الفجوة وبدأ يحفر فيها بسرعة، وأول ما حط القلادة في الأرض ديرا مسك فجأة وزرعه في الأرض بكل قوته، ودمه اختلط بالقلادة. وفي اللحظة دي حصل شيء محدش كان يتوقعه، وكأن القوة الحقيقية كانت لسه على وشك تبدأ. بس في اللحظة دي بتحصل حاجة محدش كان متوقعها، طاقة غريبة جدا بتظهر من العدم وتمسك المروحيات كأنها لعب أطفال وتكسرها واحدة ورا التانية. جابا أول ما شافت المنظر ده توترت وعينيها وسعت من الصدمة، وقالت: إيه التسوجاي اللي ظهر ده؟ يا رب يكون ضعيف عشان نخلص عليه بسرعة قبل ما يعمل فينا مصيبة. لكن المفاجأة الحقيقية لسه جاية. فجأة بيظهر قدامهم اتنين أغرب من بعض، وكل واحد فيهم شكله يقولك إحنا مش طبيعيين، وبيعرفوا نفسهم باسم اليسار واليمين. أول ما شافوا يورو بصوا لبعض باستغراب وقالوا: هو ده السيد الجديد؟ ده عيل صغير، ده إحنا هنلفح حوالين صباعنا.